تقدير فوالا ديك لا فيزيت تري انيسيسيت تما فوالا. هذا اللي يستافدوا واش كلهم منظم ولا جاي انت من برا؟ لا شوف حنا درنا واحد الحمله لجميع الساكنه ديال الواتزام ولو فوازيناج ديالها. دونك الاخوان المعوزين اللي عندهم ان بروبليم في هذه المسائل تيجي تقيد عندنا وتناخذوا اون شارج. تطلبوش لا كارت رامات؟ اللي عنده مرحبا وي اللي عنده مرحبا، اللي ما عندوش سي لا غراتويتي توتال. انت واحد البنت دابا قالت لي في الكولوار، قالت لك انا ما استافدتش، جايه ما عرفت منين وما استافدتش، كيفاش تم التسجيل ديال هاد الاخوان والاستفاده؟ الحاج ميلو تفضل اشرح لي. دابا قالت لي في الكولوار دريه كبيره شويه عندها ديك 14 عام 15، قالت لك انا بغيت نحيد الحلقه ومتى واحد ما سميتو. دابا راه هنا في الكولوار نقدر نقول لك كاينه شي 10 الحالات ماشي ما جاوش النهار، علاش بالنسبه للحمله تقريبا علمنا بجوج سيمانات قبل. وبالنسبه للفتيح راه عنده المسائل اللي خصها تدار قبل الافتتاح. خص البيلون، خص لا كونسلطاسيون ميديكال بعدا الفحص الطبي. باش مثلا ماشي كلشي ديال الافتتاح غادي نقلبك انا مثلا عندك كان ليبوم، عندك واحد الشحمه تحت الجلده، ماشي ضروري راه ديال الافتتاح، تقدر تكون فاسكولاريزي، تكون دايز فيها العرق ديال الدم مثلا. دونك تيشوف الميدسان الا كان ديال الافتتاح تنديروا البيلون وتنديروا التخطيط ديال القلب وتنديروا الاشعه الا اقتضى الحال، عاد تركريتيو وتيبقى راه هنا الاشاره ديال الطبيب اللي غادي يفتح. مابقاش يقدر حتى اليوم مثلا غادي يشوط اللي غادي يفتح الا كانت شي كونتر انديكاسيون، شي حاجه اللي تتمنع اي مانع اللي غادي يمنع مثلا لوبيراسيون، غادي يقدر يقول ليه جي عندي للدار البيضاء مثلا، او لا غادي يدوزو مثلا للطبيب الاخر اللي هنا اللي في خريبكا. اذا هذا ما استافدش حيت ما كانش تعقيد هذا الشيء بعض الحالات. التعقيد لابد ما تيكون تعقيدات، اما اذا تحاول انك تلقى حلول فهمتي، وتتشوف ثاني تعاود ثاني تشوف مع هاد الاساتذه اللي جاوا مع هاد الاطباء، وتتعاود ثاني دير واحد الاجتماع فتعاد تشاور باش نعرفوا شنو كاين. ودابا فيريا ميوزي تنشوفوا دابا هذوك لي مرض اللي تيكونوا شويه معقدين تتشوفهم اشنو نقدروا نداروا هنايا قد تصعد على صعيد واتزام، ولا تمشي باغ اكزومبل تمشي للخريبكا ولا الدار البيضاء، ولا هادشي في حالتي الا كانت شي حاجه اللي حاله مستعصيه. وما كانش شي حالات تم الاحاله ديالها لكازا ولا شي؟ لا مازال بور لانستون ما كاين حتى شي حاجه، كلشي دابا هنايا. هذوك لي كومبليكاسيون كو Par exemple, le suivi post-opératoire, tu connais par exemple de réanimation, tu connais par exemple tu connais une unité qui est spécialisée dans le domaine. فهمتي ديابيتيك الاجتداد هذا هو اللي كاين فهمتي. يعني واخا تيكون الانستيزيست لو ميدسان انستيزيست ولا البروفيسور انستيزيست تيكون خاصها انيتي فين دار من بعد فهمتي. اذا لابد تكون خاص يكون انعاش، وخاص يكون حتى الطاقم اللي غادي يتبعها يكون طاقم متخصص في هذا. وعدد الاطباء اللي يساعدوا في هذا الجراح كاين استاذ جراح، وكاين الجراحه العامه، وكاين طبيب جراح من غيري انا، وكاين طبيب ديال الانف والاذن والحنجره، كاين استاذ ديال البنج، وكاين طبيب ديال النساء، وكاين تلميذ في اختصاص السنه الثالثه طالب مقيم لا ماشي انتر ريزيدون تاو الجراحه جمعهم، وعاد اللي معاهم دي زانيستيزيست ديالهم ممرضين في التخدير، وكاينين لي زاد اللي تيعاونوا زاد سوانيون. لا لي زاد في البلوك اللي تيعاونوا اوبيراتوار لي زاد اوبيراتوار. وكاين celui qui gère c'est un ancien major في لي سي اتش يو، celui qui gère l'opération كامله بالانregistrement بالماتيريال ولكن خاص تعرف السي سعيد ان لو غران ترافاي il a été fait par دابا هما غير تيجيو تورغانيزيو الكرفان ديالهم par contre l'organisation les dossiers les consultations, l'orientation, le bilan radiologique c'est l'hôpital local, c'est l'hôpital local. اللي صغير ورغم ذلك دابا الخدمه بدات هنايا قبل. دابا هما تيجيو تيخصو يصيبوا بان التحاليل مثلا كلشي موجوده، حيت ما يمكنش انه يلاه يجي اليوم يبدا يشوف المريض ويقول حتى لهم المأموريه سي صا. دابا تتوجد ليه التيران
وتيجي هو وتيجي معاه الناس ديالو، اذا دوك الناس غير باش يعاونوه في القافله، فهمتي، في المهمانيت. شحال من عام اللي كدير؟ صديق كبير. هذا تنخدموا تقريبا في صال كامل، عندنا 2 صال ولكن صال مقسوم على 2، صافي دير كل صال تقريبا فيها 2 وعاد الورال بوحدو خدام. في الطوطال دابا غير تنقول لك انا دابا في الطوطال نقول لك واحد انديزان تقريبا انديزان عاد حتى دابا راه انديزان. فاش من سي سيرتو كاين الورال. ونسيت ما قلت لكم كاين ثاني طبيب ديال جراحه الاطفال، راه كاين طبيب ديال جراحه الاطفال كاينه شيروجي امبونتي. عشر عمليات اون طابل راديولوجيك اونسيان قديم زعما قديمة. ديباسي. فوالا وجاو حتى الاخوان د لا مينتونونس بروفانسيال و ريجيونال تيقولوا ودي هذا راه ما بقاش يتصور، دونك خاصكم اون طابل راديولوجيك جديده. لا طابل راديو تتفوت 1 مليون درهم، اكثر من مليون ديال الدرهم. 100 مليون. 100 مليون. دابا لي كاباسيتي ديال لوبيطال هنا وديال الاخرين ما نقدروش نشريوها، دونك دايرين الدوموند للوزاره باش قدر الامكان على حساب البيدجي ديالها باش تشري لنا ان شاء الله. مثلا الميزانيه ديال المستشفى المحلي، واخا حنا راه تابعين الاقليمي تاخذ النص، حنا تناخذوا مثلا واحد 25% وبالجهه تاخذوا واحد 20% مثلا، بحال هذا الشكل هذا الى ريبارتي كومسا. ولكن الا خديتي مثلا تشري الراديو ب 100 مليون، اش غيتخلي مثلا الرياكتيف ديال اللابوراتوار بحال الميزانيه كلها ما كلها وما نقدروش نخليوك تشري اصلا، ما نقدروش نخليوك.